اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اليوم بإذن الله غنقترح عليكم مسمنات مقرمشين مورقين وهشاش بزاف، كيطيبوا في الفران وأيضا بدون زبدة، كيجيو من ألذ ما يكون بحشوة رائعة جدا. فتبعوا معايا الفيديو للأخير باش تعرفوا على المقادير وطريقة التحضير. فرجة ممتعة. بسم الله. بالنسبه للعجين غادي نحتاج 3 الكؤوس ديال دقيق الفرص وكأس ديال دقيق الفينو، غادي نمزجهم مع بعض. ثم غادي نضيف شويه ديال الملح كافي باش غادي نملح العجين، وكيس من خميره الحلويات. ثم غادي نضيف بيضاء، والصفار غادي نخليه جانبا للدهن، غادي نخلي معاه واحد شويه ديال البياض، يعني داك صفار بيضاء خليت معاه واحد شويه ديال البياض. وغادي نضيف 2 معالق كبار ديال الخل. ثم غادي نجمع بالماء دافئ، الا كان الجو سخون ممكن تستعملوا غير الماء بارد. صافي كنجمع العجين مزيان وكندلكها واحد شويه، وغادي نخليها ترتاح. قد ما خليتوها ترتاح قد ما كتعطينا نتيجه رائعه جدا. يعني العجين دلكوها مزيان او لا خليوها ترتاح مده طويله، يعني اقل مده ممكن تخليوها ساعه فما فوق. ممكن ايضا حتى تبيتوها، ولكن بيتوها في الثلاجه في بلاستيك بطبيعه الحال. هنا غادي ندهن العجين بشويه ديال الزيت، وغادي نديرها في البلاستيك ونخليها ترتاح على ما نحضروا الحشوه. بالنسبه للحشوه غنديروا حشوه اقتصاديه جدا، غنحتاج فيها الجزر اللي محكوك في الحكاكه الغليظه، البصله انا استعملت البصله الخضاريه، عندي ايضا الفلفل الالوان، غندير شويه ديال الملح، شويه ديال زيت المائده، شويه ديال الابزار او الفلفل الاسود، وشويه ديال السودانيه. يعني هادشي اللي غندير في التوابل فقط. ثم غادي نمزج الخضر مزيان، غنديرهم على نار عاليه باش هاد الخضر كتنشف من الماء ديالها وكتبخر داك الماء، وفي نفس الوقت كتبقى الخضره محافظه على ديك القرمشه ديالها، يعني مبغيناش تذوب وما تبقاش هكذا باينه. هنا غنجيب 2 المكعبات ديال الشعريه ديال الارز، وغادي نرطبهم هكذا في الماء غليان ونخليهم هكذا يترطبوا. غادي نصفيهم ونقطعهم. هنا غادي نرجع الحشوه ديالي اللي درتها على نار عاليه. كيف كتلاحظوا كتطلق الماء بهذا الشكل هذا. ضروري هذا الماء خصو ينشف تماما باش المسمنات ديالنا ما يتعجنوش لنا من الداخل ويجيونا مقرمشين. يعني خاص الحشوه تكون ناشفه من الماء. في نفس الوقت ايضا كنخليوها تبرد مزيان، عاد كنديروها في العجين هادو باش العجين ديالنا كتبقى مقرمشه وما كتجيناش معجنه من الداخل. هنا من بعد ما الحشوه نشفت مزيان من الماء، بقات غير داك الزويته ديالها. صافي درت الطون اللي مصفيه من الزيت، ودرت ايضا الشعريه ديال الارز اللي صفيتها من الماء وقطعتها. صافي وغادي نخلط مزيان، وغادي ندير شويه ديال الصلصه ديال الصوجه. وهاد المكونات كنخليهم هكذا غير واحد دقيقه تقريبا هكذا فوق نار عاليه، باش الا كان شي قطيرات ديال الماء باقين في الشعريه او لا في شي مكون يعني كينشفوا بسرعه. صافي غادي نخلط وغادي نحيدهم من على النار، وغادي ندير شويه ديال القزبر ومعدنوس اللي مقطعين، كنديروهم مع اخر حاجه باش كتبقى ديك النكهه ديالهم باينه. صافي وغادي نخلي الحشوه تبرد مزيان. ضروري الحشوه خصها تبرد تماما باش ما تقطعش لينا العجين. وايضا خصها كنأكد انكم خليوها حتى تنشف من الماء، يعني على نار عاليه. صافي هذا الشيء اللي بغيت نقول بالنسبه للحشوه. هنا غادي نرجعوا للعجين. كتكون العجين ديالنا هكذا ارتاحت مزيان ولات مطاطيه بهذا الشكل هذا. غادي نقطعها العشرات ديال الكويرات. نتوما اللي كتحكموا في الحجم ديال المسمنات ديالكم قداش بغيتوه. ممكن ايضا ديرهم اصغر من هذا الحجم اللي غادي ندير انا، يعني ممكن تقسموا الكويرات ديالكم او العجين 12 كويره. انا غندير غير 10، يعني غادي نقسم العجين نصفين، كل نصف غادي ناخذ منه 5 ديال القطع. وإلا بانت شي قطعه كبيره من الاخرى كنقسمها ونزيدها للقطعه اللي كتبان لي صغيره هكذا حتى كنشكل الكويرات. كنحاول نقد الملمس ديال الكويرات ديالي ونحطهم جانبا. حصلت على 10 ديال الكويرات، غادي ندهنهم بالزيت وغادي نغطيهم بالبلاستيك نخليهم يرتاحوا واحد 10 ديال الدقائق. ثم غادي نمروا نحضروا الخلطه اللي غادي نعوضوا بها الزبده، خلطه اللي كتعطينا واحد التوريق رائع جدا. هنا غادي نحتاج نصف كاس ديال زيت المائده، غادي نضيف عليه 4 المعالق ديال النشا. بالنسبه للاخوات اللي كيسولوني على النشا اللي كنستعمل، فانا كنستعمل النشا ديال العبار، يعني غالبا كنستعمل ديال العبار، يعني كيتقام اقتصادي. كناخذ نصف كيلو او لا كيلو كيبقى عندي، كنبقى نستعملو بزاف. هنا درت 4 المعالق كبار ديال النشا على داك نصف كاس ديال الزيت. هذه الكميه اللي غادي تكفاني في هاد العجين، يعني تكفاني في التوراق كامل. صافي خلطت الخليط. وغنحتاج ايضا الزيت ديال التحميره. بالنسبه للزيت ديال التحميره سبق لي وقلت لكم كيفاش كنحضروا، يعني كناخذ هكذا واحد القرعه كندير فيها زيت المائده، كندير عليها هكذا شويه ديال التحميره، وكنحتفظ بداك الزيت في الثلاجه. كنبقى كنورق به المملحات، يعني التحميره كتهبط لتحت، كنبقى نستعمل غير داك الزيت. بالنسبه لهذا الزيت ديال التحميره الا ما متوفرش عندكم اولا ما بغيتوش ديروه، ممكن ديروا غير زيت المائده العادي. كنجيب اول كويره كنورقها اولا كنبسطها بالاستعانه بالزيت فقط في الاول.
يعني داك الزيت ديال التحميره. ثم كنرش داك الخليط ديال النشا والزيت. عاد كنطوي العجين على شكل مسمنه، يعني الطريقه العاديه ديال المسمن. كنأكد العجين ورقوها مزيان حتى كيبان لكم سطح العمل بهذا الشكل هذا، يعني ضروري العجين تولي شفافه وركزوا على الجوانب. عاد كندير الخليط ديال الزيت والنشا ثم كنطويها على شكل ظرف. كنأكد في الاول فاش كنورق راه كنورق غير بالزيت ديال التحميره، او ممكن نتوما تورقوا بالزيت العادي. عاد كندير الزيت اللي فيه النشا او الخلطه ديال الزيت والنشا، هذيك هي اللي كنديروا في الاخير بحال درنا الزبده. وكنأكد ان العجين ورقوها مزيان حتى يبان سطح العمل. الا كانت مرتاحه راه كتعطيكم الطوع في الخدمه بحال كيف كتشوفوا معايا، يعني كتورق معنا بكل سهوله. غادي نستمر حتى غادي نكمل الكميه كامله، يعني 10 الكويرات كاملين غندير لهم نفس العمليه بهذا الشكل هذا، ونشكلهم على شكل مسيمنات ونحطهم جانبا. كنمسح سطح العمل من الزيت، يعني الفائض ديال الزيت اللي كيكون. كنجيب اول مسمنه جمعت اولا طويت صافي، وكنبدا كنبسط فيها بهذا الشكل هذا. كنركز على الجوانب اكثر من الوسط، يعني الوسط كنبسطو غير شويه والجوانب كنبسطوهم مزيان بهذا الشكل هذا. ثم كنجيب الحشوه اللي كتكون بردات تماما. كنأكد على المساله هذه كتكون بردات مزيان. كناخذ واحد الكميه مهمه من الحشوه وكنجمع عليها العجين بهذا الشكل هذا، يعني كنجيب دوك الطرفين في الاول بهذا الشكل هذا ثم كنجمع بهذا الشكل، يعني طريقه جد سهله. وكنقلب المسمنه على هذا الشكل، يعني هذه الجهه اللي كانت الفوق هي اللي غنديرها في الاسفل على الصفيحه، وتكون ملامسه للصفيحه او الورق الطهي. والجهه اللي كانت الفوق هي التحت عفوا هي اللي غتكون الفوق. كنتمنى تكون المساله واضحه. غادي نورق معكم هنا كيف كتلاحظوا. كنعاود نبسط المسيمنات بهذا الشكل هذا. كنركزوا على الجوانب اكثر من الوسط لانه مازال غادي يجوا فوق بعضهم، يعني خص الجوانب يكونوا رقاقين مزيان. ثم كنجيب الحشوه كنديرها هكذا في الوسط ديال كل مسمنه بهذا الشكل هذا. صدقوني هاد الحشوه كتجي لذيذه بزاف، خاصه الا درتوها بنفس المكونات اللي درت وبنفس التوابل، يعني ما تكثروش التوابل، ديروا غير هذا الشيء اللي درت انا غتحصلوا على واحد الحشوه لذيذه بزاف. كيجي داك المذاق ديال الخضر لذيذ بزاف. هنا كيف كتلاحظوا كناخذ هاد الطرفين، كنأكد ان دوك الاطراف كيكونوا رقاقين. راني نحاول نوريهم لكم كيكونوا رقاق بهذا الشكل هذا، وكنبدا كنجمع فيهم على هذا الشكل. وهاد الجهه اللي كتكون الفوق هي اللي كنديرها في التحت، يعني كتولي هي اللي في التحت اولا هي اللي فوق ورق الطبخ. صافي غادي نستمر هكا حتى غادي نكمل الكميه كامله. وكنجيب صفيحه اللي مفرشه على ورق الزبده وغادي نحطهم هكذا بهذا الشكل هذا، يعني كتكون الجهه اللي كانت الفوق هي اللي درتها في التحت، والجهه اللي كانت التحت هي اللي كاينه الفوق. وفي هذا الاثناء كنكون مشعله الفران كيسخن مزيان. جبت دابا داك صفار البيض اللي كنت عزلت في الاول اللي معاه واحد شويه ديال بياض البيض، درت عليه واحد شويه ديال صلصه السوجه وكنخلط مزيان. ثم كندهن الوجه بهذا الشكل هذا. وكنجيب سكين اللي كيكون حاد وغادي نبدا كنفلح في الوجه ديال اولا كنشرط هكذا الوجه ديال هاد المسيمنات. فكنحاول نشرط هكذا غير طبقه للفوق، يعني ماشي ضروري نقطعوا العجين حتى تبان الحشوه. وفي هذا الاثناء كنأكد ان الفران كيكون مشعلينه على نار عاليه باش كيسخن مزيان. صافي من بعد ما غادي نشرط هكذا الوجه بهذا الشكل، ضروري تستعملوا سكين اللي يكون رقيق وحاد اولا استعملوا غازواغ. صافي وغادي نجيب نرش عفوا الوجه بشويه ديال الزنجلان ابيض شويه ديال البافو، وغادي ندخل المسيمنات للفرن. بالنسبه للطريقه ديال الطهي مهمه جدا، خاصكم تتبعوها كيف ما هي باش تحصلوا على نفس النتيجه وما يضيعش لكم المجهود كامل اللي درتو وتحصلوا على نفس القرمشه اللي غادي تسمعوا في الفيديو. الفران كنشعلوه على نار عاليه، النار من الاسفل. كنخليو الفران حتى كيسخن مزيان. بعد ما كيسخن كندخلوا ليه الصفيحه في الرف اللي في الوسط وكنخليو نار عاليه. كنأكد على المساله هذه واحد 5 ديال الدقائق او لا اقل من 5 دقائق، غير على ما كيتشمعوا لينا هاد المسيمنات، يعني مباشره ما كيبان لنا تشمعوا اولا العجين تشمعات. كنقصوا النار مزيان وكنخليو المسمن كيطيب على خاطرو حتى كيتقرمش وكيذهب اللون ديالو. عاد كنشعلوا ليه الفوق باش كيذهب بهذا الشكل هذا. وهذا هو الشكل ديالو من بعد ما خرجته. كيجي مورق، كيجي مقرمش، كيجي لذيذ بزاف وكيجي في نفس الوقت هشيش. يعني ديك الخلطه ديال الزبده وعفوا ديال الزيت والنشا كتعطينا واحد التوريق رائع، وايضا كتعطي واحد الهشاشه زوينه بزاف لهاد المسيمنات. وفي نفس الوقت راه ما كيجيش المذاق ديال النشا باين نهائيا، لان المسيمنات رطبوا على خاطرهم في الفران، يعني داك المذاق ديال النشا ما كيجيش باين نهائيا، خصو يطيب على خاطرو. هذا هو الشكل النهائي ديالهم.
هنا زينتهم بواحد الوريقات هكذا ديال المعدنوس، ممكن تزينوهم بالفرماج اولا ديروا المعدنوس مقطع اولا السيبوليت لكم الاختيار. وغادي نسمعكم القرمشه ما شاء الله كيف كتجي، كيجيو مقرمشين وفي نفس الوقت هشاش ولذاذ بزاف. اما الحشوه صراحه رائعه جدا. فغادي نخليكم مع الصوت ديال القرمشه، يعني نحاول ما نتكلمش في هذا المقطع هذا باش تسمعوا القرمشه مزيان.